بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد وقفنا في اللقاء السابق عند قول الله سبحانه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. وقلنا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم جهر بالدعوة في عشيرته الأقربين، ثم ظلت الدعوة تتسع في بعض العشائر والبطون إلى أن أسلمت الجزيرة كلها. فحين أسلمت الجزيرة كلها لمنهج الله انتقل رسول الله إلى الرفيق الأعلى، ولكنه ترك ما يعبر عن امتدادية الإسلام للأرض. فكان في حياته قد أرسل الكتب إلى الملوك وإلى القياصرة وإلى اسلم تسلم إلى آخره. إرسال الكتب هذه دل على أن الدعوة الإسلامية دعوة ممتدة لكل الناس، ولذلك هيقول: إنني أرسلتك للناس كافة. كل رسول يقول: وإلى عاد أخاهم هودا، وإلى ثمود أخاهم صالحا، وإلى مدين أخاهم شعيبا، ورسولا إلى بني إسرائيل، يحيز الزمان ويحيز المكان ويحيز القوم. لكن قال له للناس كافة، أثبتها رسول الله بالنظر إلى خلافاته أن الإسلام متعد إلى كل بقعة في الأرض، فأرسل رسله بالكتب إلى جميع إلى جميع الحاكمين. يبقى الدولة متعدية. إنما رسول الله صلى الله عليه وسلم ترك الامتداد الواسع ده إلى من يخلفه. ليه؟ لأن الرسول حينما يتمكن من أن يهدي هذه الجزيرة، هداية الجزيرة لتصبح تحت حكم واحد ورأي واحد، بعد ما كانت قبائل متعددة كل قبيلة لا صلة لها بتقنين في القبيلة الأخرى، من رأس رب القبيلة هو اللي يعمل. إذن لا يجمعهم نظام، لا يجمعهم شمل، وأيضا ما فيش استيطان إلا في بعض القرى، وكن مرحالة كل واحد بيته على ظهر بعيره ويمشي إلى المكان. كأن الله قد أعد هذه الأمة إلى أن تحمل رسالة السماء إلى كل الأرض، فلم يجعل واحد منهم يتوطن ويبني له فيلا ويحط له جنينه ويرتبط به. ده بيحط الرحله على الجبل في اي حته فيها شويه زرع. اذا ما فيش انتماء وطني. ايضا القبائل بينهم وبين بعض طارات عنيفه وتمتد الحرب الى 40 سنه. الله، ايه المساله دي كلها؟ ده اعداد، بدليل ان النبي صلى الله عليه وسلم حينما استدعاهم الى الحرب ما عملش تدريب ولا تمرين، كلهم ممرنين، كل واحد الفرس بتاعه جاهز. الله، إذن أمة معدة، كمان أمة ملهاش نظام يحكمها وكل واحد صوته من راسه، وبعد ذلك في وقت واحد يحكمها نظام واحد من السماء. خلاص السيادات دي انتهت. لما تذهب بقى بالحضارات اللي جد الحضارات التقنينية والحضارات الارتقائية والحضارات الاجتماعية، في أمة ملهاش لا ثقافة، أمة أمية. الذي بعث في الأميين، يمكن لو كانت أمة متحضرة نقول قفزة حضارية. لا يا سيدي، ما هيش متمدنة ولا تعرف حاجة في العلم أبدا. الله، والرسول حتى شرفه الله أو شرف الأمية به، لأن معنى أمي ما خدش ثقافة من حد، هو أمي عشان ثقافته جاية من السماء. فتبقى الأمية فيه شرف، الأمية فيه ملفتة، الأمية في الأمة العربية اللي ما تعرفش ثقافة ولا أي حاجة، وبعد ذلك تجيب تقنينات لحد الآن بيندهشوا منها. الراجل بتاع ألمانيا ده اللي لما جه في استعمال التعسف في استعمال الحق، وطارت الدنيا عجبا بأن ألمانيا وضعت قضية تقنينية في التعسف في استعمال الحق ويقف فيها موقف كده، وظن إنه هو جه واحد محامي من سوهاج كان رايح يعمل رساله هناك، وبعدين قال لهم: ايه الكلام ده؟ انا الاسلام عندنا ايه لحق تعسفي؟ ازاي؟ قال له: النبي صلى الله عليه وسلم جلس يوما واذا برجل يدخل يقول: يا رسول الله، ان لفلان عندي في البيت نخله، كل ساعه يجي يطل على النخله.
مش مثلا يجي مره يقبر النخله، مره يهزم النخله، مره يجري من النخله، كل شغله ايه؟ مسمار جحا. وانا بتاذى من هذه المساله انا واهلي. فارسل النبي صلى الله عليه وسلم الى صاحب النخله وقال له انت بالخيار، اما ان تهبه النخله في منتهى الاريحيه، واما ان تبيعها له، واما قطعناها. صحيح هي حقك، انما انت بتتعسف في استعمال الحق، ما بتاخدش الحق على مقداره. يبقى ده ايه؟ التعسف في استعمال الحق منظور اليه عندنا من زمان. جم في انجلترا لما جه الدين التجاري، كان زمان لما واحد يشتكي واحد لازم يكون عليه وصل ووثيقه وانبياله، وبعدين الجماعه التجار اللي بيتعاملوا في السوق كل يوم، يا فلان تعالى ابعت لي 1000 جنيه عشان انا عايز اعمل مش عارف ايه، الدين وده ياخد من ده 50 وده، هيقعدوا يكتبوا كمبيالات كل ما يعوز واحد من واحد حاجه مش عارف. فقال لك نعمل دين تجاري، تبقى الدفاتر هي اللي ايه؟ اللي تحكم. كويس، دين ايه؟ تجاري. وبعدين واحد ربنا فتح عليه برضه من اللي رايحين البعثه، قال ياخد. طب ده قضيه الدين دي عندنا اطول ايه في القران، وقعد يقرا اذا تداينتم بدين الى اجل مسمى فاكتبوه ولا تسأموا ان تكتبوه صغيرا او كبيرا الى اجله. ما تستنكفش يعني. ليه؟ لانه ده في ظاهر الامر انه بيحمي الدائن، لا ده بيحمي المدين. لان المدين ان علم ان الدين عليه موثق سيسعى جاهدا في انه يؤديه، انما لو ما كانش موثق يمكن يضرب بومب، احنا عارفين هيعمل ايه. يبقى اذا مش حمى الدائن، حمى المدين نفسه علشان الامور تستقيم، ولا يظن احد على احد في تنفيس كربه. لان لما واحد يضحك على واحد وياخد منه يقول لك يا عم صلي على النبي، ياكل الحركه تقف. لكن لو الامانه سائده يبقى مالك مالي، وده ماخذ من هنا وده بالشكل ده. قال ولا تسأموا ان تكتبوه صغيرا او كبيرا الى اجل. لكنه لم يمنع الاريحيه الايمانيه، المروءه. اذا كان واحد ليه بيغسله وبعدين يقول بقى انا هكتب عليك دين يا شيخ، يا شيخ مش كده. قال فان امن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن امانته، اختش على عرضه بقى الله. وبعدين ايه؟ الا ان تكون تجاره حاضره تديرونها بينكم فليس عليكم جناح الا تكتبوها. اندهشوا ازاي الاسلام يجيب الحاجات دي؟ قال لك اهي دي الامه الاميه، اهي دي الامه اللي مالهاش ثقافه، اهي دي الامه اللي مالهاش حضاره. كل مالهاش ثقافه جايه حجه للدين، يعني انه دين جاي لها من ايه؟ من اعلى. ولذلك لما سالونا مره مصر الان يساريه ولا يمينيه ولا تقدميه ولا رجعيه، اسمها رجعيه المقابل ايه؟ رجعيه تقدميه ايه؟ 4 الفاظ إيه؟ يميني إيه؟ ويساري وتقدمي ورجعي. قلت لهم والله لا يميني ولا يساري ولا تقدمي ولا رجعي، احنا فوقيين. جاي لنا ديننا من فوق ولا لنا دعوه بالحكايه دي. فان صادفت تقدميه فديننا تقدمي، ان صادفت رجعيه ديننا رجعي، ان صادفت يمينيه ديننا يميني. الخير ناخده من هنا. هو الاسلام يقول ان العقول ما بتهتديش الى منطقه خير، في برضه ناس بيهتدوا الى منطقه خير يعملوها برضه، فاحنا ناخد الخير من دول وبعدين نشوف نلاقي كلهم التقوا عند ايه؟ عند وسطيتنا. زي ما قلنا اول ما قامت الشيوعيه في سنه 17 قالوا ده مش شيوعيه، دي اشتراكيه مقدمه للشيوعيه، اذا ستكون الشيوعيه اعنف. قالوا وبعدين شوفني لقينا كل الاعنف دي معناها انه يعمل ايه؟ يتقدم في الناحيه كده، لقينا بيتاخر لورا. والراسماليه الشرسه مش مشيت لكده، لا رجعت تتنازل، والعامل ياخد حقه ويعمل تعمينه ويعمل مش عارف ايه بتاع. بقى ده تراجع وده تراجعوا الى ايه؟ عشان يجوا كده. يبقى الوسطيه بتاعتنا خدنا خير ديا وخير دي. ليه؟ لان اللي حكم علينا وقال لنا كده عالم بكل الاهواء وبكل الايه؟ وبكل المراحل. نعم. فالرسول عليه الصلاه والسلام ربنا بيطمنه ساعة واحد ما يرى إنسان له لدد وآذاه في منهج الحق. من لو آذاه في نفسه يبقى محتملا، إنما لو آذاه في منهج الحق اللي هو مبعوث من أجله. ولذلك كان رسول الله لا يغضب لنفسه أبدا، إنما إن تعرض للحق لا يقوم أحد لغضبه. لنفسه لا، إنما للحق يقوم. فالناس اللي وقفوا أمام الدين ده وبتاع، يبقى مراد الرسول عليه الصلاة والسلام إنه يرى فيهم يوم يؤمنهم
يجي لهم بلاوي، فبقت تجي لهم بلاوي واحده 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 كده. لكن فيه ناس كتير ما جات لهمش حاجه، فبيعزي النبي يقول له ايه؟ إن حاجتين اتنين، يا يعني نوريك المصارع بتاعتهم والبلاوي اللي تيجي، يا ان انتقلت الى جوارنا هنربيهم احنا تانيين. ولذلك فيه آية بيقول ايه؟ فإما نذهبن بك، يعني تنتقل الى الرفيق الاعلى، فإنا منهم لا منتقمون، مش كده؟ او نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. اهي الآية دي شرحت الايه؟ شرحت الآية دي. بيقول بقى واما نرينك بعض الذي نعدهم، يعني انت بين امرين، اما ان ترى مصارع القوم وهزائمهم واندحارهم وانت حي كده، او اذا انتقلت الى الرفيق الاعلى فلن نسلمهم ولن نسكت عنهم، انما برضه عندنا الايه؟ العذاب بتاعهم. نعم. واما نرينك بعض الذي نعدهم، لان اللي هيجي في الدنيا بعض العذاب ده، اللي اخره هي اشد. او نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. نعم. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. أولم يروا، بيقولوا يروا هنا بمعنى إيه؟ يعلموا. طب وش معنى؟ قال طب ما كان يقول يعلموا خلاص. ثم قال لك لأن العلم ده قد يكون علما بغيب، إنما يروا هيبقى مشهد، هيبقى حاجة واضحة يشوفوها كده. طيب، ولذلك القضية الذي يريد القرآن أن يؤكدها يجيبها بهذه الصيغة، مع أن المشهد الحسي ما كانش فيه. يجي مثلا يقول إيه؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي إيه؟ ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ طب ده النبي ولد عامل فيل، ما شافش الحكاية دي. قال له ألم ترى؟ قال له ده معناها ألم تعلم. طب وليه ساب ألم تعلم وجاب ألم ترى؟ أم قال لك لأن الله حين يقول لك ألم ترى في شيء لم تره اعلمه مني، فعلمي أوثق من عينك، فعلمي أوثق من عينك. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا. كل ما يعبر عن حاجة مصدرها الغيب يقول لك ترى، ولو ترى إذ المجرمون، لسه الحكاية هتيجي بعدين، إنما بيقول لك أن عينك، يقول لك إيه؟ الحواس كثيرة، ومشهد العين ليس الإيه؟ العين دي يعني أقوى، ليس مع العين أين. يبقى واحد أنت شايفه كده تقول أين فلان؟ فاللي بالعين مؤكد، فدائما يجيب إيه؟ الرؤية بدل إيه؟ بدل العلم. أفلم يروا أن نأتي الأرض ننقص. دي أصل فيها آية تانية يا سيدي، أفلا يرون أن نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الإيه؟ أفهم الغالبون. الآية التانية. يبقى هنا أفلا يرون دكة، وهنا إيه؟ أولم يروا. كلمة أولم يروا ده في الماضي، والثانية دي للمستقبل. مش الآية دي حد لما رأوا، ده لسه هيشوفوا حاجات إيه؟ حاجات تانية. أن نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. ما هي الأرض أولا؟ الأرض تعرفها يخليها مجهولة أكثر من الاسم. يعني لما نحب نعرف الأرض لكم يبقى التعريف أصعب من المعرف. الأرض هي الأرض دي اللي احنا عليها دي على الأول. فإذا أطلقت كلمة الأرض انصرفت إلى كل أجزاء الإيه؟ وعد الله الذين معهم ليستخلفنهم في الأرض. ما ياخدوا الأرض كلها يبقى لا الله. إذن إيه؟ فذروها تأكل في أرض الله. إذا الأرض قد تطلق على بقعة لها حدث خاص في ذات الأرض، ولكن إذا أطلقت الأرض على كل الأرض تبقى مفهومات. والسماء رفعها ووضع الإيه؟ والأرض وضعها للأنام. والأرض يبقى كل الإيه؟ الأرض وضعها للإيه؟ للأنام. وبعد ذلك يجي إيه؟ وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض، مع أنه قايل لهم في آية تانية إيه؟ ادخلوا الأرض المقدسة، تبقى بقعة. إنما ساعة ما قال اسكنوا الأرض كده على إطلاقه ده دل على حاجة تانية.
على أنهم لن يكون لهم وطن وسيظلون مبعثرين في الدنيا جميعها. لما تقول الواحد اسكن تقوم تحدد له حته، اسكن طنطا، اسكن الاسكندريه، اسكن مش عارف، انما تيجي تقول له اسكن الارض، طب ما هو في الارض، يبقى كلام ملوش معنى. فاذا قال الله له وقلنا من بعده لبني اسرائيل اسكنوا الارض، معناها ان مالكوش بقى بقعه خاصه، ما دام ما رضيتوش تدخلوا انا لا ندخل ابدا ما داموا فيها، خدوا بعتروا في الارض. تشرح ايه ايه تاني؟ وقطعناهم في الارض امما. شوف كلمة قطعنا يعني كل قطعة، بس القطعة جزء فيه تماسك مش إذابة. وقطعناهم في الأرض أمما يعني كل جماعة منهم من اليهود في أي مكان عاملين أمة لوحدهم، ما يذوبوش في أي مجتمع أبدا، قاعدين لوحدهم. إذن كلمة الأرض تطلق ويراد بها كل الجن، ويراد بها البعض المنسوب إليه الإيه؟ المنسوب إليه الشيء. هنا بقى هم مش شايفين الارض بتنقص كل يوم؟ ننقصها من اطرافها. يعني ايه من اطرافها؟ هم لهم مركز، سياده قريش كانت في مكه، وبعدين كل يوم تيجي قبيله تروح لمحمد في المدينه، يبقى انتقصت من ارض الكفر، ما هم المركز. وبعدين جعل القبيله دي خدها والقبيله دي خدها والقبيله دي خدها، ودي بيعته وده بيعته، يبقى دائره الكفر ايه؟ نقصت. وبعد ذلك يجي تنيين لحد هم نفسهم ما يجوا في فإذا كانت الأرض كل يوم الدعوة تزداد أرضا، والأرض مكان، ولا تزداد أرضا إلا بمكين فيها، يبقى بيؤمنوا من الأرض لا في إيمان ولا كفر، ده الناس هم اللي فيه. يبقى أولم يروا أن نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. وما دام المسألة كل يوم بتزداد، ما ياخذلهمش عبرة ان الدعوة ممتدة ولن تتراجع ابدا، وكل خير ياتي فيما بعد على اتساعها لا على نقضها، لحد هم نفسهم ما جاء نصر الله والفتح. اولم يروا اي اولم يعلموا أنا نأتي الارض ننقصها من اطرافها. فيه ايات حاول بعض برضه مخلصين لدينهم محبين لدينهم نفسه يثبت ان دينه فيه اشياء تدل على على المعاني اللي لسه ما اكتشفتش. لما قالوا من الارض مش تمت الاستداره، الارض مش كره يعني كده تمت بل هي منبعجه من حته ومفرطحه من حته تانية، فقالوا ننقصها من اطرافها يعني الانبعاج اللي فيها كده، مش دايره مسويه كده. قال لك ايه القران قالها؟ كتر خيرك، انت بدك تثبت ان القران جاب اشياء ما كانوش يعرفوها الاول، ما عرفوهاش الا بعد ما الهندسه الفراغيه اللي فوق والطيارات اللي عملت مش عارف ايه وبتاع. كويس قوي، بس نقول له القران يخاطب قريشا والكافرين ما عرفوش الحته دي. ومعنى اولم يروا اولم يعلموا يعني ده شيء واضح قدامكم، فلا يخاطبهم الا بما يتضح لهم ان الارض تنقص. تبقى ما تاخدش شواشي المساله. ليه؟ لان بعدين هتيجي مش صح، تبقى انت دخلت القران في حته وهي مش صح لانها يمكن نظريه، وبعدين تتغير النظريه نقوم نعدل القران. يعني بلاش ليه، ولا تاخذ القران الى جانب نظريه ما دامت نظريه، انما اذا صارت حقيقه علميه يصح. فاذا المساله ما هياش هي زي مثلا ما جم اول ما طلعوا القمر، الناس اللي مخلصين لدينهم قال لك اوه ده القران قال ايه؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا معشر الجن والانس من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا. فقالوا ده سلطان العلم. طب سلطان العلم يعني ننفذ به، ما هو ما دام قال لا تنفذون الا بسلطان يبقى سلطان ننفذ. فكيف يقول بعدها يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران؟ يبقى عمل قال اباحها ولا واقفه وياكم؟ نقول له طب امال ايه يعني نقول له انت كتر خيرك لانك انت عايز تعمل ايه؟ عايز تربط العلم بالمسائل الحديثه، النظريات الحديثه.
وأين القمر من الكون؟ أين القمر من أقطار السماوات والأرض؟ ده القمر ده زي عزبة كده في ريح الأرض، كفر، مش عزبة والله، كفر بسيط كده. أين هذا؟ أين هذا من الشعرة؟ أين هذا من المرأة المسلسلة؟ أين هذا من المجرات؟ فين دي السماء؟ فين ده؟ كل اللي أنت بتشوفه من النجوم دي اللي بينك وبينها 100 سنة ضوئية كلها في السماء الدنيا، تحت السماء الدنيا. فأنت كنت عايز يعني تاخدها، بتقول له لا، احتاط شوية، لأنه لو كان بسلطان العلم تنفذ لما قال الله بعدها يرسل عليكما شواظ من نار. تقول له امال فايدة الآية إيه؟ يقول له فايدة الآية دي أنها حمت إخبار الرسول عن نفسه أنه صعد إلى السماء. فالرسول لما قال انه صعد للسماء وعرج به، لو ان الايه دي ما كانتش موجوده يقول الا بسلطان، يعني بسلطان منا. نقول له اطلع يطلع، ينزل بسلطان. يبقى بسلطان من مين؟ بسلطان من الله. اولم يروا انا ناتي الارض ننقصها من اطرافها. كلمه اطراف علشان إن كان الشيء له طول، بس الأشياء إما طولية وإما مساحية مسطوحة وإما حجمية مكورة. طبعا احنا بنعرف الأطراف في الطولي أوله من هنا وآخره هنا، من إيه للأول والآخر، يبقى له إيه؟ طرفين اتنين بس، مش كده ولا إيه؟ له طرفين اتنين. طيب وإن كان على شكل مساحي مستطيل ولا مربع ولا شكل معين ولا اخره، يبقى لها بعدد الاضلاع اطراف كده. لكن ما دام يقول اطراف يبقى كل حته في المحيط طرف. ساعه ما يطلع حته نصف القطر كده من المركز يطلع للمحيط، يبقى ده ايه؟ يبقى دي طرف. يعني معناها اننا نضيق ارض الكفار ونوسع ارض المؤمنين، لا من الجهة الأخرى ولا من الجهة التي تليها. هذه العظمة بقى، من الجهة التي إيه؟ تليها. أولم يروا، أي ألم يعلم أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها. وكلمة نأتي الأرض ننقصها من أطرافها يعني يدل على أن دي عملية محدثة. لو كانت على الأصل كانت تبقى أصلها من كده من الأول. والله يحكم لا معقب لحكمه. لا معقب لحكمه. تقول فلان والله انتهى في الموضوع الفلاني الى كذا والى كذا، تقوم تقول له لا، ده لسه الرئيس الكبير له تعقيب على المساله دي. يبقى معقب هو الذي يعقبه على الحكم. وغالب الظن انه ياتي بالتعقيب الغاء. ياتي للتعقيب ايه؟ الغاء. يبقى بيعقب على الحكم، يعني الحكم ده براءه. وبعدين جه بقى الايه؟ الاستئناف. الاستئناف قد يؤيد وقد يرفض، ما يقالش بيعقب، مش معقب. ده باحث جديد، باحث بيعيد الايه؟ بيعيد الكلام ويشوف المواد مستعمله في مش عارف ايه، النظره ايه. ولذلك لا غبار على قاض ان يعدل عليه الاستئناف حكم. والا لو كانت المساله دي بقى للقاضي، كان كل ما يستأنف حكم ضد واحد كان القضاء كله يزعل، وده يزعل والدنيا تقوم يقول لك لا، هو ما بيعدلش عليك يا سيدي، هو بيدرس من جديد لعل شيئا فاتك انت ولا يفوته. والحق سبحانه وتعالى يبين لنا هذه المراتب علشان ما يجيش في نفس واحد عدل عليه الحكم ويقول انا لا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما. ايه الاصل يعني؟ قال لك بقى حرث وغنم انسان دخلت على الحرث فاكلت الزرع كله، فتحاكموا الى داود. فداود قال لا، إيه صاحب الغنم ده هو يدي الغنم اللي كانت الحرث ده لصاحب الارض. فسيدنا سليمان قاعد بره سامع يا ترى فيش كلام كده، فقال لهم ايه الحكايه انتهت الى ايه؟ قالوا والله سيدنا حكم بكذا وكذا. فقال لا، صاحب الغنم يدي الغنم لصاحب الارض،
يستدرها ويسمرها وياكل فيها لحد صاحب ما يزرعها له تاني ويرجعها فيها زرع، ده ياخد غنمه وده ياخد ارضه. فربنا قال ففهمناها سليمان، انما لم يطعن في داود، قال وكلا اتينا حكما وعلما. اذا ادي الاستئناف. معنى الاستئناف مش طعن قاض في قاض، لا، ده استئناف بحث. ولعل القاضي الذي حكم اولا ان اعيدت له بظروف اخرى ينتهي اليها. والله يحكم، وما دام بقى بيحكم مش هيجي عليه استئناف. ادي معنى لا معقب لحكمه. كأن دي تنبأت بدوائر القضاء اولي ومش عارف وايه وايه، وقال لهم لا، الا انا احكم فيه مش هيحصل في حاجه مني. ليه؟ لان المعقب ايقظ من المعقب عليه، التفت الى اشياء دول كان ما اتلفتش ليه. طب مين اللي هيلتفت بقى لشيء ربنا ما اتلفتش له بقى؟ يبقى لا معقب لحكمه. والحكم بقى آفة الحكم التنفيذ. يبقى في حكم يعني ولما تيجي تنفذه تدوخ. لكن اصل الحكم في ايد واحد والحساب السريع في ايد واحد. هو اللي في ايد الحكم هو اللي في ايد الحساب. يبقى ما حدش لا هيجي للمحضر يقول له روح مش عارف ايه اعمل ايه، ما فيش. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه. وبعدين يجيب الآفة الثانية اللي بتيجي في الأحكام، ابطاء بقى في تنفيذه، يقول لك إيه وهو سريع الإيه؟ الحساب. فكأن الله يرشدنا إلى أن موافقة الحق عايزة تنفيذ. لأن قد واحد ياخد حقه ولما ما يقدرش ياخده، ما يقدرش يستولى عليه، ما يقدرش ينفذه، تبقى دي ولا الكلام ده له إيه؟ ولذلك تجد أن استشراء العصبيات في أخذ الثار نتيجة للإبطاء في الحسابات. قضية قتل تقعد لها 4 سنين و5 سنين ومش عارف إيه، الحقد يفرخ. لكن لو أن المسائل في ساعتها، المجرم أول ما يعمل الجريمة البشاعة تسلط على الرائين لها، ولكن لما يقدم الحكم ويجي هيحكم على القاتل بالقتل، اللي يجي في ذهن الواحد ان واحد حي هينقتل، انقلبت العاطفه مع مين؟ مع الله. لكن لو ان الحكم جاء في ظل شراسه الجريمه اولا، تبقى ايه؟ تهون. يبقى اللي بيبطئ بيعمل ايه بقى؟ بيخلي الجرائم تفرخ. هذه معنى والله يحكم لا معقب لحكمه وهو ايه؟ سريع الايه؟ سريع الحساب. الله. وقد مكر الذين من قبلهم. قل له استقرئ موكب الرسالات فستجد كل أمة أرسل إليها رسول مكرت به وكادت علشان تبطل دعواه. فهل نفع جماعة من المكر بتاعهم يسيطر ويمحو الرسالة، ولا كلها انتهت بنصر النبي وقومه؟ لأن ربنا قال وكان حقا علينا نصر المؤمنين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا الايه المرسلين انهم لهم الايه المنصورون وان جندنا لهم الغالبون. الله يقول حكما قرآنيا، وحكم قرآني هو تولى حفظه. اللي يتولى حفظ شيء بيحفظ ما يعطيه الحق، يعني بيحفظ الايه. ما نجيش لواحد عليه فلوس ونقول له خلي الكمبياله معاك، لا، اللي بيحافظ على الوثيقه صاحب الحق ولا لا؟ يقوم ربنا يطلق القضيه القرآنيه ويقول مش هخليكم انتوا اللي تحفظوها عليا، انا اللي هحفظها. يا سلام، هو اللي يحفظها بنفسه. فيقول ان جندنا لهم الغالبون قضيه قرآنيه ما جاءت قضيه كونيه لتنسخ هذه ابدا، بل كل حاجه بين حق وباطل لازم الحق ايه؟ لازم الحق ينتصر. فاذا استقرأت مواكب الرسل كلها تجد هذه القضيه ايه؟ مش. ومين اللي حفظ النص؟ ربنا اللي حفظ النص. بيحفظ الحاجه اللي تبقى ايه؟ ما حفظه الا ليسوقه بان كونياته لا تتجاوز قرآنيته.
وقد مكر الذين من قبلهم. طيب مكروا، فلله المكر جميعا، لأن كلمة الذين يبقى دول مكروا ودول مكروا ودول مكروا ودول مكروا ودول مكروا. أي مكر من هذا النوع ربنا إيه؟ يمكرون إيه؟ ويمكر الله. يبقى هم مكروا جميعا، ولكن المكر بتاعنا هو اللي إيه؟ هو الخير وهو الغالب. فإذا كان ذلك في الرسل كلها، عندك أنت هيتخلف؟ ده أنت مرسول للناس كافة، وانت مرسول ومفيش عليك تعقيب، مش هيجي رسول بعدك. وكل هذه المسائل تؤكد للرسول عليه الصلاة والسلام ان اطمئن جدا انك انت ايه؟ منتصر. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. في الحياة الدنيا خدوا جزاءهم، انما هيزدادوا ايه؟ علم بعدين لما تيجي الدار الثانيه والعقاب الازلي له. ويقول الذين كفروا لست مرسلا. كلمه لست مرسلا نفهم منها ان الوقفه فيه هو، فكانهم بينفوا المرسل ولا بينفلوش الارسال. في فرق بين الاثنين. بينفوا مين؟ المرسل ده، بدليل انهم قالوا وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين، مش كده؟ وبعدين يقول اللهم ان كان هذا هو الحق الى ايه؟ الى اخر الله. يبقى اذا فكرة الارسال موجودة، بس المرسل ده هو مش عايزين. يبقى الوقفة في مين؟ فيه هو. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم. كفى بالله شهيد. شهيد يعني ايه؟ الشهيد ده هو الذي يرجح حكم الحق. يعني في حاجة لما نقول هات شهود يشهدوا ان دي كذا، القاضي يحكم على الشهيد. طب والله شهيد يعني في القضية يشهد يقول ايه؟ ليه؟ مين؟ هم مش مصدقين حاجة ابدا. ما هو لو كانوا هيصدقوا كلام ربنا كانت المسألة انتهت. أما قال لك لا، الشهيد الله هو الذي أمده بمعجزة تشهد بصدقه في البلاغ عن الله، لأن المعجزة خرق لنواميس الكون، وما دام خرق لنواميس الكون يبقى اللي عاملها لازم ايه؟ الله. فلما يجعلها بين يدي رسالة أي رسول يبقى شهد له بأنه ايه؟ صادق. ولذلك المعجزة أمر خارق للعادة يظهره الله على يد مدعي الايه؟ النبوة. قائم مقام ايه؟ صدق عبدي في كل ما يبلغ عني. وإرادة المعجزة ما هياش في المعنى الجزئي في المعجزة، ده في المعنى الكلي. ازاي يعني؟ يعني مثلا من المعجزات البارزة للرسل سيدنا إبراهيم هياخدوه يرموه في النار. ليس المقصد إنجاء إبراهيم من النار، لأن المقصد لو كان إنجاء إبراهيم من النار لكانت في طريقة 1000 طريقة. أولا لا يمكنون من القبض عليه، هذه واحدة. مكنوا من القبض عليه يا شيخ، وولعوا النار، وبعد ذلك راحوا يرموه في النار. كان من الممكن إن كان المقصد الإنجاء إن شوية سحاب يمطروا شوية مطر يطفوا النار، لكن الحق يريد أن يقول امسكوه. لو مسكوش يقول لك نفد منا، بس لو كنا طلناه. لا، طلتوه خلاص وهنرميه في النار. لو ما كانش السماء نزلت الميه، لا ما تنزلش ميه. مسكتوه ورمتوه في الميه في النار، والسماء ما نزلتش ميه، وبقى جسمه بينه وبين النار. قانون النار احراق، وبعدين هو يأمر النار اللي ادالها سلطة الإحراق، خدت الأمر قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. يبقى اتغير الناموس، اتغير الناموس. عشان ايه؟ مش عشان إنجاء إبراهيم، ده ليقول لهم اعملوا ما شئتم وامسكوه وولعوا النار وحطوه في قلب النار واعملوا كل حاجة، إنما أنا مش عايز النار تاكل. قلنا يا نار كوني ايه؟ بردا وسلاما على إبراهيم. تبقى لما تحصل
تبقى دي معجزة دلت على أن إيه؟ صدق إبراهيم فيما يبلغ عني لأنني خرقت له النواميس. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم بإيه؟ بالمعجزة التي أمدني بها لتشهد بصدقي في البلاغ عن الله، وأنا من أنفسكم وربيت بينكم ونشأت فيكم وعمري الآن 40 سنة، ما رأيتم مني كلاما بليغا ولا خطبة ولا قصيدة ولا قلت حاجة، ومش معقول العبقريات تتأخر ل40 سنة، وديني كنت قدامكم ما تعرفوش عني حاجة، وربنا فجر لساني بهذا الإيه؟ بهذا القرآن اللي أنا ببلغه إيه؟ اللي أنا ببلغه عنه. يبقى ده شهادة مين؟ شهادة الله. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. يبقى شاهد الله وهيشهد اللي عنده مين؟ علم الكتاب. كتاب اللي هو ايه؟ يقول لك الكتاب القرآن الذي يقرأ القرآن بإمعان وتمعن يشوف الإعجاز فيه يقول يا سلام ده معجزة ما فيش كلام. يبقى بعد ما ربنا ابدا الدليل بالإعجاز اللي يقراه ويتبين فيه ويبقى اسمه ايه؟ اللي عنده الكتاب وبيقراه كويس هيتفحص في الأسلوب يقوم يجد ده شهاده لمين؟ لمحمد. او من عنده علم الكتاب الذين سبقوه ممن كانوا يؤمنون بالكتب المتقدمه. لايه؟ لان نعت الرسول واوصافه موجوده فيه، حتى ان عبد الله بن سلام قال لقد عرفته حين رايته كمعرفتي لابني ومعرفتي لمحمد اشد. ولذلك لما جت نفسه للاسلام ذهب الى رسول الله وقال له يا رسول الله ان نفسي مالت الى الايه؟ الاسلام. ما هم دول اللي يفرحون بها. ما هم كانوا كام؟ 40 من نصارى نجران و32 من الحبشه و8 من اليمن. هم دول اللي كانوا ايه؟ يفرحون بما انزل ايه؟ اليه. ومن الاحزاب من ينكر بعضه. فقال له يا رسول الله انا تاقت نفسي الى الاسلام ولكن اليهود قوم بهت، فإذا أعلنت إسلامي هيشتموا فيا ويلعنوني ويقولوا فيا أوصاف ليست فيا، فأنا أريد أن تأتي بهم وتسألهم عني. فأرسل رسول الله إلى صناديدهم وجم قالوا إيه ده يمكن في بقى فتحة يعني يلين لينا شوية ولا حاجة. تنهم إيه؟ جايين قدام الرسول هو نفسه بيقول له يا رسول عايزكم ليه؟ طب هو عايزنا ليه؟ ايه يعني؟ علشان يعني. فلما جلسوا قال لهم ما تقولون في ابن سلام؟ قال حبرنا وابن حبرنا وخيرنا وعالمنا وقعدوا يقولوا بقى الايه؟ الاوصاف اللي ما تنقالش. فنطق ابن سلام وقال الان اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله. قالوا ده ابن ده صفة تدل على قال له ألم أقل لك أنهم بهت؟ نعم. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. لأن الجماعة اللي كانوا بيكفروا محمد ولا يأمنوش به كانوا ينهوا بعض عن أنهم إيه؟ لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. اذا هم متاكدين ان لو احد سمع القران هياخذ من نفسه ويجي وياه، فيقول ما تسمعوش للايه؟ ولما ينقل القران الغوا فيه يعني شوشوا عليه عشان اذا هم لا يغلبون الا بهذا. يبقى اذا هم فاهمين ان القران لو تمكن انسان من سماعه ونفذ الى قلبه لازم هيجي مؤمن. لا تسمعوا لهذا القران. يبقى ومن عنده علم الكتاب يبقى من الكتاب بتاعهم مش القرآن، لأن هم مش يمكن ما يقروش القرآن. يبقى الكتاب بتاعهم اللي هو التوراة والإيه؟ والإنجيل يعرفونه كما يعرفون إيه؟ أبناءهم. فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم
إلى صراط العزيز الحميد. تلك سورة إبراهيم، وبرضو استهلت بالحروف المقطعة اللي هي ألف لام را، واحنا تكلمنا في الحروف المقطعة كلام طويل قوي ومستوفى، إلا أن الملاحظ إن ألف لام را هنا مش آية لوحدها. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك كلها آية، فيه آية تانية تبقى ألف لام لوحدها آية، وقف لوحدها، نون لوحدها آية، مما يدل على أن الأمر توقيفي ليس لنسق بشري، مش دي كلها تبقى كده ودي كلها، دي توقيفي. والخلاف في المتساويات دليل على أن الأمر أمر أعلى، هكذا اعملها كده. يبقى المتساويات لا مش هنا، زي ما قلنا حجر هنبوسه وحجر هنرجمه. نعم. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك، إذا أطلقت كلمة الكتاب انصرفت للقرآن. القرآن بيسمى كتاب وبيسمى قرآن وبيسمى تنزيل، أسماء كتير. كلمة كتاب يدل على أنه مكتوب، كلمة قرآن يدل على أنه مقروء. هذين الاسمين كان العمدة في تزوين القرآن. كان حين يأتي الصحابي علشان يجمع القرآن لا يكتب آية إلا إذا وجدها مكتوبة ووجدها مقروءة عند اثنين من الصحابة يشهد لها اثنين. قال لك كتاب يدل على أنه كتب، قرآن يدل على أنه قرئ. اللي بينكتب ما هو بينقري برضه، لكن اللي بيقرأ يمكن عن حفظ عمياني، يقرأ كده عن حفظ عمياني. فكلمة كتاب تدل على أنه إيه؟ مكتوب. كلمة قرآن تدل على أن إيه؟ على أنه مقروء. أنزلناه إليك، وقلنا ما دام كلمة أنزلنا يبقى فيه علو، فيه أنزلنا وفيه نزلنا وفيه نزل. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر إلى آخره. وبعدين يقول نزل به الروح الأمين وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. يبقى مرة يسند النزول إلى من جاء به، ومرة يسند النزول إلى الشيء الذي جاء به النزل به. نزل به الروح الأمين نسبت لمين؟ لجبريل. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، هو القرآن. يبقى أنزلنا دي تعدي من منطقة اللوح المحفوظ إلى أن يباشر القرآن مهمته في الوجود. وبعدين نزلنا يبقى بالإيه؟ كل ما تيجي حاجة تيجي التنزيل. أنزلناه إليك، علة الإنزال لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. هنا يلاحظ أن كلمة الناس ما قالش إلى قومك زي الرسل الثانية، وإلى عاد أخاهم، وإلى ثمود أخاهم إيه؟ صالحا، وإلى مدين أخاهم شعيب. كل واحد بينادي قومه. ورسولا إلى بني إسرائيل، قال لك شرف الأمر أن الرسل نزلوا إلى بقعة خاصة وفي زمن خاص، وأنت مرسول إلى الناس جميعا. قضية إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. طب ده قضية يهودي ومسلم، وحكم رسول الله فيها بين اليهودي وبين المسلم، وكان الحق مع اليهودي فحكم لليهودي. يبقى الحق أعز عليه ممن ينتسب إلى الإسلام، الحق أعز عليه ممن ينتسب إلى الإيه؟ إلى الإسلام. فكلمة لتخرج الناس دليل على عمومية الرسالة، ودي تسندنا للناس كافة، إن رسول الله إليكم جميعا. كل دي ما هم في بقى جماعة يقول لك لا ده مرسول للعرب لوحدهم بس، مش منصور لغيرهم. وأيضا يبقى فيه هنا اصطفاءتين. الاصطفاء الأولى أنه اصطفاه رسولا، مجرد اصطفاء رسول دي منزلة، وكون رسول للناس كلها دي منزلة ثانية. وأيضا الإعجاز فيما يأتي لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. التقارب كان يقول من الظلمات إلى الأنوار، أو من الإيه؟ من الظلمة إلى النور. يجيب دي جمع وديا
مفرد. قال لك لأن النور واحد ما بيتعددش، إنما ظلمات الأهواء متعددة، ظلمة من هنا وده ظلمة من هنا، كل واحد له إيه ظلمة، فبيخرجوا من النور من إيه؟ من ظلمات الأهواء المتعددة حسب استعدادات البشر اللي هم مسرفين على أنفسهم. يبقى إذا لازم يجيب كلمة الإيه؟ والحق سبحانه وتعالى حينما يعرض قضية معنوية يجعلنا نأنس فيها بالأمر الحسي، ولذلك من الظلمات إلى النور دي شائعة في القرآن. ليه؟ لأن معنى الظلمة هي إيه؟ انقطاع الضوء عن مرئي، يبقى في ظلمة. لما ينقطع الضوء عن مرئي ما نشوفوش. كان زمان العلماء الأولانيين يظنون أن الرؤية انتقال شعاع من العين إلى المرئي. جه ابن الهيثم المسلم غلطهم وقال لو كان الأمر كذلك لكان الإنسان يرى اللي في الظلمة إذا كان هو في النور، لكن الإنسان وإن كان في الظلمة يرى من في النور، يبقى الشعاع بيجي منين؟ بيجي من المرئي. وإلى لقاء آخر إن شاء الله.